بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آله وصحبه ومن تبع هداه. معشر الإخوة الكرام، سواء الحاضرين معنا والمتابعين لنا عن بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان من المفروض أن نعقد هذا اللقاء في الأسبوع المقبل، ولكن استعجلنا عقده في هذا اليوم لنلتقي في بداية هذا الشهر، وبعد الخطاب الملكي والاحتفال بعيد العرش، ونتداول في القضايا الخاصة بنا، وكذلك بالنسبة للمستعجلة كقضية بعض الدوائر التي لم تصبح نهائية وهي قليلة الحمد لله، لم يصبح الترشيح فيها نهائيا وهي قليلة، ولكن أجد نفسي مضطرا أن أحكي لكم بعجالة كيف عشت هذه المأساة التي مرت على دولتنا وعلى أمتنا المغربية في هذه الأيام، وثم بعد ذلك نتحاور. أشعر أن هذا أمر مستعجل، لابد يسبق لا الخطوط العريضة للبرنامج ولا هذا، لأنه الحقيقة تعود الأسئلة كلها لتطرح علينا من جديد، ذلك أنه يوم الأربعاء توجهنا إلى مدينة المضيق لكي نبيت فيها ونكون مستعدين للذهاب إلى، لأنك تكون إلى القصر لا، لا، ساحة، هنالك ساحة، هنالك ساحة جميلة إلى آخره، يستقبل فيها جلالة الملك ضيوفه الذين يأتون ليشاركوه الاحتفال بهذه المناسبة. وحفل استقبال عادي يقع كل سنة في المضيق كثيرا، ولكن قد يقع في أماكن أخرى في بعض الأحيان، في الرباط أو في تطوان إلى آخره، أو في طنجة. الغد لما خرجنا من مكان الإقامة توجهنا إلى مكان الاستقبال، رأيت ما، رغم أنكم قد رأيتم بدون شك في وسائل التواصل الاجتماعي وربما بعض القنوات الأجنبية، بالمناسبة الإعلام المغربي الرسمي لحد الآن لم ما تكلمش على الأحداث، بدا تيتكلم دابا على الرجوع. أما الأحداث ما كايناش. المهم سيل من البشر على يمين الطريق ويسارها لا يتوقف، من المواطنين عموما شباب ولا لا تصل أعمارهم إلى 20، كيبانوا بزاف منهم 14، 15، 16، البعض منهم 20، بعض الأشخاص كبار، بعض الأشخاص كبار، رجال ونساء، قلال قلال قلال، ولكن سيل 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 سيل. أنا تعجبت، شنو وقع؟ شنو وقع؟ طبعا أنا فهمت أنهم غاديين الحدود ديالنا مع سبتة، فهمت بطبيعة الحال باين داك الشيء، ولكن ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، ماشي أربعة، ماشي خمسة، ماشي زرافات وحدانا. كاين اللي غاديين جوج ثلاثة، كاين اللي غاديين 8 9 10، كاين اللي غاديين وعمومهم. نصف اجسامهم عاريه، بمعنى انهم مستعدون للارتماء في البحر. ما عندهم لا sac، لا حوايج، لا ماء، ما عندهمش الماء. يعني تنتعجب انا، كنشوف كنقول دابا غير هادو غير شنو غيشربوا؟ ماذا سيشربون؟ غير نقولوا الجوع غيصبروا عليه، ما كاين، ما كيظهر عندهم لا ماكله لا حتى شي حاجه، فهمتي؟ لا، غاديين زرافات وحدانا، زرافات وحدانا، زرافات. ولا النهار ديال عيد العرش والامن يعني موجود وفي انسيابيه. ما ظهر ملي كنا راجعين شفنا واحد النزاع ولا معركة بين شي دراري، ولكن غاديين غاديين غاديين. انا مرضت، لا اخفيكم، كنت كنقول شنو وقع؟ اولا شنو وقع؟ وهذا سؤال الى حد الان باقي ما فهمتوش وما عرفتش شنو وقع، حيت بعض الناس عيبوا عليا انني ما تكلمتش. مع من غنتكلم؟ علاش غنبني؟ انا تكلمت مع نهار في 20 فبراير، كان امامي جمهور يعني له مطالب، تكلمت معهم بانصاف، قلت لهم داك الشيء اللي كتقولوا معقول، ولكن خصكم تحدوا الاطار اللي سميتو، فهمتي؟ وتكلمت مع جيل زاد لانه كذلك يعني كانوا. لكن هذا شنو هو؟ شنو وقع بالضبط في هذه البلاد؟ انا ما فهمت حتى شي حاجه. وما يوقعش التوقير غير على الاقل ديال النهار ديال الاحتفال ديال سيدنا، ودايزين قدام القصر، حيت كاين على اليمين، ملي كنا غاديين على اليمين كاين الساحه، وعلى الشمال كاين القصر ديال جلاله الملك. تدزنا قدامه، ما كنتش كنعرفو انا بزاف، ما عقلش عليه، تشوف وتيدوزو قدامه، إقامة أو قصر الله أعلم، فهمتي ولا ما عرفت. أنا جاب لي الله هذاك قصر. المهم سواء كان إقامة أو قصر، ملي يكون فيه سيدنا راه هو قصر صحيح. ذهبت فرحة المشاركة في الاحتفال واستقر مكانها يعني حزن وتساؤلات عميقة وخطيرة وفظيعة. Bon، قضينا ذاك الساعة حتى ملي جا سيدنا إلى آخره، وقفنا وصل يعني وهو عمل ذاك الاستقبال اللي كيعمل ذاك الشيء وكذا إلى آخره، وخرجنا ورجعنا للمكان ديال الإقامة باش نجمعوا ريوسنا ونتغداو ونرتاحوا وكذا إلى آخره. نفس الصورة، سيل من البشر. وصلنا تغدينا ارتاحينا شوية، نضنا نمشي ورجعنا نفس الصورة وأكثر، حوالي الساعة 6، بحيث واحد الساعة غير باش ندخلوا l'autoroute كان خصنا غير نقطعوا الطريق، احتاجينا الأمن يوقف هذاك السيل باش ندوزوا، لأنه يعني فهمتي، يعني مشينا دزنا في l'autoroute، تخيلت ان في l'autoroute ما كاينينش نفس اقل الناس اللي كانوا في l'autoroute جايين على رجليهم وعريانين بديك الطريقة وهذا الى اخره، قلال، ولكن حتى هي عامره، حتى هي غاديين الناس غاديين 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 زرافات وحدانا. وبقي الحال على ذلك حتى تجاوزنا مدينة طنجة ب30 أو 40 كيلومتر أو أكثر، حتى وطاح الظلام والناس جايين، وغير ربي اللي نجانا. كانت غتوقع حادثة، جاب الله فريد انتبهنا ما انتبهتش، حنا غاديين واحد السيل ديال البشر غيقطع الطريق. Oh oui bien sûr، كانت غتكون زعما كارثة، ولكن الله سلم. يمكن حتى فتنا، يمكن حتى وصلنا للعرايش، مازال من بعد العرايش باقي الليل، والناس اللي جايين والدراري صغار وعيالات وهذا وبنات وبجوار غابة مظلمة، زعما كانت أنا بالنسبة لي كانت مأساة، مأساة ما فهمت فيها والو إلى حد الآن. وكلكم عارفين الاحداث كيفاش وقعات ومشاو. انا ما عارفش بالمناسبة كيفاش وقعت، غير داك الشيء اللي تنسمع الى حد الان. راني باقي الاخوان تحت الصدمة في الحقيقه، ولا اخفيكم انني في تلك اللحظة فكرت في ان اقدم استقالتي من الحياة السياسية في هذا الوطن بصفة نهائيه، ولولا اننا يعني في ظرف ربما كنت نقدم استقالتي نهائيا، ولكن الشعور بالمسؤولية ما خلانيش لحد الان، ما عرفتش اش غندير، لاننا عجزنا ان نجد لابنائنا وبناتنا الصغار منطق ومقاربه تجعلهم ياملون في المستقبل ويرفضون ان يغادروا بلدهم، وخصوصا بهذه الطريقة. يعني الهجرة مشروعه، ولكن الهجرة عندها قواعد وعندها قوانين وعندها منطق وعندها، فهمتي؟ لا، ماشي هكذا كتكون. هذا شي حاجه ماشي هي هذيك. ومن هذاك النهار وانا كنفكر وتنسمع وتنسول. بطبيعة الحال بحال الناس اللي سولتهم ولا اللي يعني بحال فهمت شي شوية اكثر، ولكن الى حد الان نقدر نختصر لكم الكلام، نقول لكم ما فهمت والو. مع من غنتكلم؟ واش نتكلم مع هاد الشباب اللي خرجوا؟ ما عرفتش واش بعدا توقف هذاك الشيء ولا مازال. كيظهر لي توقف دابا الرجوع يمكن، فهمتي؟ يعني مع من غنتكلم؟ معهم، مع السلطه، مع الحكومه، مع جهة خارجيه؟ الى حد الان انا باقي ما عرفت والو. ولهذا انا كنظن الاخوان هذا الموضوع هذا خصنا نناقشوه هو الاول، ما نطولوش. الا كاين شي حاجة زعما باش نكونوا واحد الراي اللي انا شفت بعض الاحزاب مشكورة يعني عبرات على مواقف والى اخره. بطبيعة الحال مسؤولية الحكومة مسؤولية واضحه، ولكن انا ما بغيتش نتسرع باش نعرف واش مسؤولية الحكومة بوحدها ولا الى اخره يعني، ولكن كاينه مسؤولية جماعيه، كاينه مسؤولية جماعية ديالنا بصفة عامة كدوله، فهمتيني ولا لا؟ ماشي معقول باي وجه كان باش السيل من البشر يخرج ويمشي، وفي هذا النهار بالخصوص. وهو ماشي معقول في اي يوم، ولكن في هذا النهار من باب اولى. كيفاش ما ان شاء الله وصافي. فين كاينه السلطه؟ فين كاين؟ شنو وقع؟ طبعا هذا الشيء ماشي اول مرة تيوقع، ولكن بهذا الشكل هذا هذه اول مرة تيوقع. فانا اليوم ايها الاخوة الكرام احتاج الى من يساعدني على ان افهم واستوعب، ولكن ما يمكن لناش لا نفهموا ولا نستوعبوا الا ما كانش عندنا زعما واحد الصورة واضحه. ولهذا انا عندي اليوم طلب واحد، راه دورت كل شيء هادشي في راسي فلم اجد احسن ان اطالب ونطالب جميعا يعني بلجنه لتقصي الحقائق او بهيئة اخرى. انت او بهيئة اخرى باش تعطينا، لان شنو وقع بعدا؟ العالم كله مقلوب والاعلام ديالنا لا خبر ولا اثر. شنو وقع دابا عاوتاني؟ حتى هذا الاعلام ديالنا شنو حكايته؟ لاش صالح بابا هذا الاعلام؟ لاش صالح؟ واش حتى هو تصاب بالصدمة بحالي؟ واش شنو وقع؟ ما عرفتش. دابا الاخوان، دابا شوف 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 شوف، لا، غير معقول هذا الشيء. ماشي هذا الشيء اللي وقع، ماشي معقول، ماشي معقول. ونحن في حاجة إلى أن نفهم. أنا أطالب باعتباري مواطنا ورئيسا وأمينا عاما لحزب العدالة والتنمية ورئيسا للحكومة سابقا، أطالب بأن. يعني بأوامر ملكية أن تنشأ لجنة للتقصي فيما وقع. طبعا هذا الشيء هذا ماشي أول مرة وقع، ولكن ما كانش بهذه الخطورة. والان بطبيعة الحال ما نهضروش على العلاقات ديالنا مع اسبانيا اللي دخلت دابا المرحلة رماديه، وحتى واحد ما عارف شنو غادي تكون النتيجة ديالها، فهمتيني؟ لا، لانهم اعتبروا ان هذا هجوم على سيادتهم، وهي اسبانيا علاقتنا معها مزيانه والى اخره. هذه الحقيقة هي هذه. ما عرفت انا، المهم عندي خصنا دابا بسرعه، نحن في حاجة الى ان نسال والى ان نجاب، والا راه زعما يعني كل شيء غادي يتخربق. حنا انا شخصيا بعدا كامين عام ديال حزب العدالة والتنمية راني ما فاهم والو. ارجوكم واتوسل اليكم، يعني ان احنا ماشي بغينا فتنة لبلادنا ولا بغينا، معاذ الله، بالعكس، احنا حياتنا كلها هي ومنهجنا وتصورنا وطريقتنا اننا، وحتى ملي كتوقع شي حاجة وكتجي غير فينا، بحال القضية ديال المسيرة ديال ولد زروال، ولا وقعت اشياء ما مفهوماش الى حد الان، ما مفهوماش في تاريخ المغرب الحديث، ما مفهوماش. وديك الحملة اللي كانت دارت على الحليب وعلى فهمتيني ولا بعض الشركات وشي حاجة بحال هذا الشيء وقعت في 2021 والى اخره. يعني كاين احداث ما مفهوماش، ما مفهومش شكون موراها، ما مفهومش شنو هو المقصود منها، فهمتيني ولا لا؟ بحال بغيتي تقول كمدناها وسكتنا. لكن هذه المرة هذه ملي وصل هذا الشيء حتى لعدم التوقير، حتى الحفل كان داك الشيء مؤسف اننا حنا داخلين. راه الاخوان خصكم تفهموني مزيان اش كنقول لكم. الطريق اللي حنا قابطين باش نمشيو للاستقبال هي الطريق اللي عامرة بالناس زرافة وحدنا. لا، دابا انا كنقول لك انت نفس الطريق، نفس الطريق، نفس الطريق، نفس الطريق. يعني فهذا هو. وإذا اتضح لنا الأمر سوف، ولكن في انتظار ذلك أنا متأسف جدا لهذا الذي وقع، لأن هذا الشيء هذا ما خصوش يوقع، كان من كان وراءه، يكون داخلي، يكون خارجي، يكون يعني كان من كان وقع. احنا المملكة الشريفة كنتسماو، والحمد لله عندنا أنظمة ديال الأمن وعندنا أجهزة وكنتكلمش غير على الأمن، كنتكلم على كل شيء من الدافع ديال هذا الشيء الأول إلى ما وقع. وبالمناسبة يعني إلى حد الآن راه ما معروفش، لأنه حتى الناس اللي مشاو، فهمتيني ولا لا، اللي مشاو لتمايا وتلاحوا في البحر ومات المساكين، يعني رحمهم الله وعزاؤنا لأسرهم بطبيعة الحال، ما معروفش العدد ديالهم. دابا هاد الأرواح هادي على من يقع وزرها؟ أه؟ أي صحيح. دابا هذا يعني أشياء هذه مؤلمة، يعني المنطق يقتضي أنه روح وحدة إلى زهقت يكون عليها يعني بحث، يكون هذا إلى آخره، فكيف بهذه الأرواح كلها؟